فتة حمص. منقطع الخبز لقطع بهالحجم، وبس يحمى الزيت منقليهم، وبس ياخدوا هاللون منشيلهم ومنصفيهم من الزيت. منقطع الباذنجان لمربعات بهالشكل ومنقليهم، وبس ياخدوا هاللون منصفيهم من الزيت. بالجات لبن أو روب، حصين من الثوم، ملعقتين كبار من الطحينة، رشة ملح، عصرة ليمون، ومنخلطن. منقلل الصنوبر، وبصحن التقديم منحط الخبز، الباذنجان اللي قليناه، رشة ملح، الحمص على الوجه، خليط اللبن اللي حضرناه، بقدونس للزينة، الصنوبر اللي قليناه، وحمص بالنص، وسمنة على الوجه. وهيك الفتة صارت جاهزة. ولندوق الفتة شكلها بشهي يمي ما أطيبها. أطيب فتة برمضان ودايما بعملها، جربوها. صحتين.